نعم. شلونك خويلتي؟ اهلا وسهلا فيك. شلونك زينة؟ اهلا بك اخي. خالة. نعم اخي. اتفعل خدمة SMS. MMS قصدك الرسائل المصورة؟ ايه. على نفس الرقم اللي حضرتك متصل منه؟ ايه، توتني دقيت وقالوا لي فد نص ساعة ودق. نعم اخي، شنو نوع جهازك؟ صرصور ابو اللايت. نعم. صرصور ابو اللايت. شنو يعني، نوكيا؟ ايه، نوكيا. اخي حضرتك لازم حضرتك جهازك بيه كاميرا؟ لا والله بي light. اي اخي، حضرتك اذا بي light لازم بيه كاميرا. شو هذا ما حاطي لي كاميرا، حاطي لي light مكان الكاميرا. اخي حضرتك لازم يكون جهازك حديث يدعم الخدمة حتى اقدر ادزلك ضبط التهيئة. في حديث. نعم اخي. حديث لو حديث. اخي حضرتك لازم يكون عندك جهاز يدعم خدمة الرسائل المصورة. ولا مش انت تسجل كان نفط ولا زمالي ولا دمش ها شنو؟ نعم. شنو؟ اخي حضرتك لازم يكون جهازك يدعم خدمة الرسائل المصورة. شلون يدعمها؟ يعني اخي يعني على الاقل يكون جهاز حديث او بيه كاميرا. هذا ما اخي لان جهاز ابو الصرصور ابو ال light حضرتك هذا قديم. ما بي كاميرا. اي اخي حضرتك اصلا ما بيه صور. راح اشيل ال light واحط مكانه كاميرا. اخي حضرتك شلون تشيل ال light وتخلي بداله كاميرا؟ مو عندنا خط مولد ما اريده. نعم؟ عندنا خط مولد ما اريده. اخي حضرتك هو اخي المولد ما عليه بال light. حضرتك هو دا اقول لحضرتك انه الخدمة يعني ما تصير عندك الا جهازك يكون يدعم خدمة الرسائل المصورة. شنو؟ لازم يكون جهازك يدعم خدمة الرسائل المصورة، يعني على الاقل اخي بي كاميرا او حديث بي صور. هذا اخي جهازك ابو ال light اصلا ما بي صور، فحتى ما تقدر تدز منه. شو اشتري موبايل؟ نعم؟ شنو هو الموبايل اللي اخذه؟ اخي حضرتك اي موبايل، بس حضرتك الجهاز اللي عندك ابو ال light هذا قديم. اشتري صرصور نوع ثاني. نعم اخي؟ صرصور هم ابو ال light يصير غيره؟ اخي حضرتك الصرصور ابو ال light حضرتك من جهاز قديم. هلا ابو الكاميرا؟ كاميرا، اي نعم اخي، على الاقل بيه كاميرا يدعم خدمة الانترنت. هذا اخي جهازك النوكيا بس اصلا ما بي صور. اجيبك استو؟ كيفك حضرتك؟ يصير؟ اي اخي يصير اي جهاز، بس لازم يكون جهاز حديث في كاميرا يدعم خدمة الرسائل المصورة تقدر ترسل من عنده. تدفع لك على جهازك ابو ال light. شلون تقدر بيه صور؟ يمنا مصلح. شلون تقدر تطق بيه صور؟ يمنا مصلح قال يصير اشيل لك ال light واحط بمكانه كاميرا. اخي حضرتك شلون تشيل ال light وتخلي كاميرا؟ ما ادري، هذا المصلح الصابر، حج صابر. اخي حضرتك ما تقدر تشيل ال light وتخلي كاميرا. ليش؟ يعني اخي ما يصير. مو ما اريد ال light. نعم اخي حضرتك لازم تشتري جهاز يدعم خدمة الرسائل المصورة. بيش هذا الجهاز اللي يدعم؟ نعم اخي. هذا اللي يدعم بيش؟ نعم؟ بيش هذا اللي يدعم؟ شنو اللي بيش؟ هو هذا اللي يدعم شو اسمها؟ الجهاز بيش؟ يدعم. اي نعم اخي حضرتك لازم تروح على محلات مال موبايل تعطيك سعره. وين هذا بيش اللي يدعمونه؟ ايش ما تروح على محل مال موبايلات هو يمسك الاسعار. يلا في امان الله. عندك اي سؤال او استفسار ثاني؟ لا والله، بس اريد اسال خدمة SMS. MMS اخي. اي هاي. نعم اخي حضرتك اشتري جهاز لازم يكون حديث شوية، الرسائل المصورة. حديد ما بي حديد هذا. اخي مو حديد، حديث. حديث ها. يلا هاي راح اشتري. اي هاي يلا راح اشتري.